طبعا طريقة تقطيع المضبي وفرده غير تقطيعه العادي. شوف السبيدين طريقة تقطيع المضبي. أول شيء نكسر هذا، شفت بعدين من هنا، بعدين نفرده كذا. هذا المطوي جاهز. هذه طريقته التقطيع مثل ما تشوفون، فرد الصدر، تقطيع الرجلين، وتقطيع الجناح من هنا، وكسر الجناح. التتبيلة عندنا كمون، تتبيلة المطاعم دائما تتبيلة المطاعم ماجي أبيض وملح وكمون فقط لا غير. تقدرون تضيفون فلفل أسود، لكن أنا ما ودي أضيع الطعم، ولو ودي إن الدجاج يتغير لونه تقدرون تضيفون أي حاجة عندكم. الفلفل الأسود والفلفل الأبيض تقدرون تضيفونه. تتبيلة رش زي كذا، تشوف رش بسيط، رش بسيط يعني ما يزود. عاشوا حالي تزيل الهم عن قلبي، تزيل بدأت من الليالي عز غالي تفارقنا من يدي حينا ورا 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 ورا. لا سيل وادي الله. اللهم صل على سيدنا محمد.